Bonjour et bienvenue sur la chaîne Bac pour tous avec votre prof de physique Farah. Le cours d'aujourd'hui s'intitule les ondes électromagnétiques يعني الموجات الكهرومغناطيسية. هذا الدرس مخصص للسنة الثانية بكالوريا. إذا النقط اللي غادي نحاولوا نديفلوبيهم aujourd'hui هما لا ديفينيسيون يعني التعريف ديال موجة كهرومغناطيسية. دوزيامون خاصنا نعرفوا شنو لا فيتاس اللي كتمشي بها هذه الموجة. دومين دو بروباغاسيون يعني المجال ديال الانتشار ديالها. سبيكتر الكترومغناطيسي يعني الطيف ديال هذه الموجه الكهرومغناطيسيه. لي زوند ارتيزيان اشنو هما هذه الموجات الهرتزيه. ايميسيون اي ريسبسيون ديال اوند الكترومغناطيك يعني ارسال واستقبال موجه الكترومغناطيك يعني موجه كهرومغناطيسيه. سي بون. اذا باش نحاول ما امكن اننا نطرقوا لهاد النقاط، حاولوا ما امكن انكم تيليشارجيو الكور اللي كاين في لا ديسكريبسيون، حاولوا تخدموا الكور اي ابري تبعوا معنا. سي بون. اذا نبداو الكور ديالنا على بركه الله. لا بروميير بارتي غادي نبداوها بواحد مجموعه ديال التساؤلات. كيفاش كيتم نقل الصوت والصوره من منطقه الى منطقه بعيده جدا؟ مثلا كنرسل فيديو في التليفون ديالي كيوصل 40,000 كيلومتر يقدر يوصل لها. سي بون. كيفاش نقدر نشاهد مباراه ديال كره القدم كتوقع في دوله واحده اخرى وكنشاهدها مباشره؟ سي بون. يعني لوبجيكتيف كيف يتم ارسال الصوت والصوره، يعني كيف يشتغل جهاز المذياع والتلفزه والهاتف. اذا هادو هما النقاط اللي غادي نحاولوا ما امكن نجاوبوا عليهم هنايا. سي بون. نبداو بلا بروميير بارتي لا ديفينيسيون. اذا هنا لا ديفينيسيون ديال اوند الكترومغناطيك. اشنو لا ديفينيسيون؟ شنو هي كنعنيو بموجه كهرومغناطيسيه؟ تخيلوا عندي مثلا دي شارج كي 1 كي 2 كي 3 كي 4 ainsi de suite. ان انسومبل دي شارج الكتريك. هاد لو ديبلاسمون ديال لي شارج الكتريك حاجه طبيعيه كيتحركوا، غادي هنايا يكون عنده واحد التاثير كهربائي. سي بون. زائد غيكون عندهم حتى واحد التاثير مغناطيسي. تاثير مغناطيسي. اذا هنا هذا التاثير الكهربائي يعني غادي نحاولوا ناسوسي لواحد لو شون الكتروستاتيك. هذا التاثير المغناطيسي نحاولوا نعبروا عليه بواحد التغير في واحد المجال مغناطيسي بي. اذا هنا هذا لو ديبلاسمون ديال لو شون الكتريك و لو شون مانيتيك هو هذا زائد هذا كيعطينا لوند الكترومغناطيك. يعني لوند الكترومغناطيك الموجه الكهرومغناطيسيه ما هو الا ان ديبلاسمون ديال ان شون الكتريك اسوسي ا ان شون مانيتيك. هذه هي لا ديفينيسيون ديالها. سي بون. اذا هنا لاسوسياسيون ديال لي دو. اذا هذا سالينا من لا ديفينيسيون مابقاش فيها اشكال. دابا عرفنا اش كنعنيو بها. الموجه الكهرومغناطيسيه هي واحد نقولوا تغير ديال المجال الكهربائي والمجال المغناطيسي والتحامهم وتحرك ديال هذا المجال. سي بون. اذا لاسوسياسيون ديال لي دو لو شون الكتروستاتيك اي لو شون مانيتيك كيعطينا لوند الكترومغناطيك. سي بون. دونك دابا ندوزو لا دوزيام سي لا فيتاس. لا فيتاس ديال هاد لوند كتمشي بسرعه ديال الضوء. شي سي ايكال 3 10 على بويسونس 8 متر بار سكوند. عند هاد لوند عندها طول موجه كما كنعرفوا، عندها لاندا لونغور دوند، عندها لا فريكونس والعلاقه اللي كتربط بهم كما شفتوها. اذا كتعرفوها سي ايكال لاندا. اذا هنا سور تي ايكال لاندا فوا 1. اذا سي لا فيتاس دو لا لوميير هي لا فيتاس ديال لي زوند. اذا الموجه الكهرومغناطيسيه كتمشي بسرعه ديال الضوء. اذا هنا عندها طول الموجه وعندها البيريود. سي بون. و بيريود لاندا كيكال تي ايكال 1 سور 1. كتعرفوا هذه المساله تي ايكال 1 سور 1 يعني الدور هو مقلوب ديال الفريكونس. هذه المساله كنعرفوها بحالكم. دابا نمشيو للدومين دو بروباغاسيون.
دومين دو بروباغاسيون يعني المجال ديال الانتقال ديالها. هاد الموجه كتنتقل لينا في الهواء وكتنتقل حتى في الفيد، بخلاف الموجات الصوتيه ما كيقدروش ينتقلوا لينا في الهواء. سي بون. اذا هاد المساله معروفه هنايا. الموجات الصوتيه كيفاش يقدروا ينتقلوا؟ كيفاش دابا انا كندوي وواحد اخر كيسمعني، ما هو الا واحد ديلاتاسيون، واحد كومبريسيون ديال هذوك الطبقات ديال الهواء باش كيقدر يديبلاصا الصوت. بون. بالنسبه للوند الكترومغناطيسيك ما كتحتاجش وسط مادي باش كتنتشر، كتقدر تنتشر حتى في الهواء وتقدر تنتشر حتى في الاجسام الصلبه، حيت الا سديت عليا الدار كامله وعيطت في التليفون ولا شي حاجه اذا يقدر يخرج الميساج. سي بون. اذا نقدر ندوي واحد في التليفون ونكون انا وسط البيت مسدود عليا كاملين، واخا يكون مسدود عليا بالبيطون نقدر نعيط في التليفون ونستجوب واحد اخر. اذا الموجات ما كيحبسهاش موجات الكهرومغناطيسيه، ما يحبسهاش البيطون ارمي، ما كيحبسهاش. سي بون. اذا هنا هذا هو الدومين ديال البروباغاسيون ديالهم، مجال الانتشار ديالهم. اذا هنا في الاجسام العازله وفي الهواء وفي لو فيد. سي بون. اذا هذا فيما يخص دومين دو بروباغاسيون. اذا الكور اون فاس معايا. اذا هنايا سير ابخي نتبعوا باش ما يبقاش. دابا نمشيو للسبيكتر. فوالا سي سا. اذا النقطه اللي جايه سي سبيكتر. اذا السبيكتر شنو هو الطيف ديال السبيكتر دو لوند الكترومغناطيسيك، يعني الطيف ديال الموجه الكهرومغناطيسيه. اذا غاديش نشدو دابا هنا كاين الموجات غادي نبداو نكلاسيهم على حسب الفريكونس ديالها بحال هكا. سي بون. اذا هنا على حسب الفريكونس. اذا هنا كاينه لا لوميير، يعني شنو هي الاشعه المرئيه اللي كنشوفوها حنايا. هذه هنايا راه هي اوند الكترومغناطيسيك، ولكن اذا اللي فيزيبل بحال هكا اذا كنقدروا نشوفوها. اذا هنايا كاين هنايا على حسب الفريكونس ان اون هرتز. اذا كنبداو نكلاسيو حنا لي زوند على حسب الفريكونس ديالها بحال هكا. هنايا لوميير فيزيبل بيان سور. هنايا كاين لانفراروج. سي بون. طلع شويه. سي بون. هنا كاين الترافيولي. سي بون. من بعد هنا كاين اللي هنا موجات هرتزيه، هي غادي نقراو عليها، غادي نديطايو دابا. موجات هرتزيه. سي بون. اذا هنا وكاين هنايا كاين غاما اكس، وابخي كاينه غاما. سي بون. هادو غادي هضرنا عليهم في النيكليير. سي بون. هنايا لامدا او نانومتر او متر. فوالا غنخلي لكم هنايا واحد لا فوتو غادي تشوفوها بحال هكا في هادشي اون ديتاي هنايا. سي بون. اذا هنا كلاسينا لي زوند على حسب الفريكونس ديالهم هنايا. اذا هاد الموجات هما اللي غادي نخدموا بهم حنايا، الموجات الارزيه اللي غادي نخدموا بها بزاف. اذا مباشره ندوزو على لي زوند ارتيزيان، هي اللي كتهمنا بزاف. لي زوند ارتيزيان. سي بون. اذا لي زوند ارتيزيان. سي بون. بط شويه. لي زوند ارتيزيان تشوفوا دابا الكره اللي اون فاس معايا ولا غادي تلقاو في لا ديسكريبسيون. كنحاول ما امكن انني نشرح لكم على حسب شنو عندكم في لا ديسكريبسيون. اذا هنايا عندكم تستعمل الموجات الهرتزيه في نقل المعلومات والاشارات في مجال الاتصالات اللاسلكيه والبث الاذاعي. اذا هذه لوبجيكتيف ديالها هي اللي كنحملوا بها الرسائل والصور، وهذه كنحملوهم بالاستعانه بهذه الموجات الارزيه. عند كيكون عندها فريكونس ديالها عالي بزاف، وهذه كتستعمل كموجات حامله لي زوند بورتوز بالنسبه للناس اللي كيديروا فرنسيه. سي بون. هاد لي زوند بورتوز بحال هكاك هما كيكونوا كيحملوا لينا هاد كنديرهم الاوبجيكتيف ديالهم بحال شنو الهدف ديالهم. كنشدو نحاول ما امكن انني ملي كنعطي ان ميساج مثلا في التليفون ولا الصوت ولا شي حاجه كتحول هاد الصوت ديالي الى واحد اشاره كهربائيه. هنا كتكون المشكل اللي كاين، هاد الاشاره اللي كهربائيه خاصها ما تقدرش توصل لان الفريكونس ديالها صغير بزاف.
اذا ضروري خاصه واحد لاوند اللي كيكون عندها فريكونس طالع باش تقدر تحمل لنا هذا الميساج وتوصلوا لنا الى مسافات طويله. لي ديتاي ديال الشيء غادي نشوفوهم في الكور الجاي ان شاء الله، اللي غيكون هو العنوان ديالو هو التضمين. سي بون. اذا هنا هادو من موجات ارتزيه، اذا لوبجيكتيف ديالهم هي نقل المعلومات والاشارات الكهربائيه، غادي نشوفوهم هنا اون ديتاي. دابا غادي نشوفوا اوتر شوز، لا بارتي اللي بقات لينا هنا غادي نشوفوها. غنديروا واحد تجربه بسيطه جدا. هنا عندنا هنايا واحد لوسيلوسكوب، سكوب يعني راسم التذبذب. هنا كاين عندنا واحد هنايا، هنا غادي يخرج لنا واحد ميساج. هنا كاين واحد اونتين ايميتور. لونتين هنايا اش كيدير لنا؟ هنا ندير واحد جي بي اف باش يخدم هنا جينيراتور دو باس فريكونس. شنو لوبجيكتيف ديال هذا هنايا؟ هاد ليميتور لوبجيكتيف ديالو كيحول لنا اشاره كهربائيه الى موجه كهرومغناطيسيه. هنا في الديبار كانت انتج اشاره كهربائيه عندها دايره هذا الشكل جيديه، عندها شكل ديال جيديه، عندها واحد فريكونس ان 1. سي بون. شدينا هاد لونطين هذا بحال هكاك، حولينا هاد الموجه الكهربائيه، هنا السينيال الكتريك تحول الى موجه كهرومغناطيسيه. بقات قاعده هنا. تعرف ان الموجه الكهرومغناطيسيه كتتحرك في جميع الاتجاهات. سي بون. هنا درنا ان اوتر اونتين، هذا ريسيبتور. اذا هنا الريسيبتور وصلت عنده الاشاره، لاحظوا معايا هنا ملي وصلت عنده الاشاره هنا اشنو دار لونطين هذا؟ هنا لوبجيكتيف ديالو غيحول لنا هاد الموجه الكهرومغناطيسيه، غيحول لنا اشاره كهربائيه. اذا حولها لينا هنا ودخلات هنايا. اذا هنا شفنا هنا في لوسيلوسكوب عندنا تقريبا لقينا نفس فريكونس. اذا الاشاره الكهربائيه اللي مشات ولوند الكترومغناطيك عندهم ميم فريكونس. سي بون. وهذا بحد ذاته دليل قاطع لان الموجه الكهربائيه، الموجه الكهرومغناطيسيه والاشاره الكهربائيه تكون عندهم نفس التردد. هذا هو اللي غادي نتبازاو بها باش نقدروا ندخلوا للدرس الجاي اللي غيكون هو التضمين. هذا فيما يخص هذا الدرس. هذا هو المعلومات اللي حاولت نمررها عليكم. كنظن دابا ربما فهمتوا مزيان كيفاش كننقلوا المعلومات. اذا المعلومه كيفاش كنقدروا ننقلوها من تليفون كيكون في كازا حتى لتليفون كيكون في باري ولا شي حاجه وبسرعه الضوء. يعني كنقدر نتناقش انا واحد السيد في التليفون وبحال هو مريح حدايا، ما كنحسش بداك الفارق المسافه بيني وبينه، رغم تقدر تكون المسافه فيه حتى 16000 كيلومتر وكنتناقش انا وياه بحال حدايا، حيت المكالمه كتمشي بسرعه الضوء 310 البيسونس 8 متر بار سكوند، 300000 كيلومتر في الثانيه. سي بون. اذا هنا كنت اول حاجه لو سينيال الصوت ديالي كيتحول واحد اوند الكترومغناطيك. هذيك الاوند كتكون لاسوسياسيون ديالها مع واحد لاوند كتكون عندنا فريكونس ديالها كبير وكتمشي توصل للهدف ديال يعني التليفون الاخر، وكتوقع نفس العمليه عاوتاني هنايا ولكن في المنحى السالب. هنا غنشوفوا هادشي اون ديتاي في الفيديو الجاي. جو فو ريميرسي بوكو بور فوتر اتونسيون اي ا لا بروشين فوا ان شاء الله. حاولوا ما امكن تبارطاجيو هذا الفيديو على نطاق واسع وبارك فيكم.